سميتها بتحفة الأطفال مشرقين المهي ذي الكمال أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام الميم الساكنة والتنوين للنون إن تسكن وللتنوين 4 أحكام فخذ سبيل. السورة دي اسمها سورة ايه؟ طب يا ترى سورة التين دي كام آية؟ مكية ولا مدنية؟ مكية. يعني ايه مكية؟ نزلت في مكة المكرمة اللي فيها الكعبة المشرفة. طيب هسألكوا فين الآية اللي بتتكلم عن جبل الطور الموجود في سيناء؟ هوبا شطورين. طيب بتقول وطور سينين. جبل الطور ده موجود فين؟ في سيناء. سيناء دي موجودة فين؟ نسأل سؤال. طيب الآية اللي بتتكلم عن البلد الأمين اللي هي مكة المكرمة فين؟ تمام، مكة المكرمة. وهذا البلد الأمين مقصود بها ايه؟ مكة المكرمة اللي فيها الكعبة المشرفة. فايدك. طيب الآية اللي بتتكلم عن ايه؟ ارفع ايدك يا صقر انت وهو. الصقر ينزل على الآية اللي بتتكلم عن التين والزيتون. احسنت يا صقر. الصقر ينزل على الآية اللي بتتكلم عن جبل الطور. احسنت يا صقر. طب ايه رايكم انا اقول وانتوا تكملوا؟ والتيني وطوري وهذا البلد. احسنتم يا حلوين. تحيه حلوه للصقور الحلوين. يا عمار صوره من الشجره. شوف هتطلع صوره ايه. ها اخترت دي. افتحها بقى. لا ما تشيلهاش، افتحها. سورة العاديات. هات كده نقراها. سورة العاديات. سورة ايه دي يا عمار؟ العاديات. طب سمع سورة العاديات يا عمار. بص على اصحابك كده. اعوذ بالله. لا من الاول. اعوذ بالله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا. صور. لا ما تشيليهاش. ماشي افتحيها. طيب افتحيها. سورة ايه دي؟ القدر. سورة ايه دي يا يسر؟ القدر. طب سمعينا يا يسر سورة القدر كده. إن أنزلناه في ليلة القدر وما أنزلناه في ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. أحسنت يا يسر بارك الله. بالطاء. تبدأ بحرف الطاء. طفل. اسمها ايه؟ طائر. ايه؟ طائر. طائر. يا رنا. يا سلمى. اسمها ايه الكلمة اللي فيها طاء؟ مطرقة. برافو. طائرة. احكي. طماطم. طماطم. برافو عليك. عليك. كلمة ايه؟ كلمة ايه؟ خيوط. خيوط. بتقول ايه؟ ملك. بطاطا. اسمها ايه؟ برافو عليك. الكلمة اسمها ايه اللي فيها حرف الطاء؟ ايه؟ طارق. طارق. اسمها ايه الكلمة اللي انت قلتيها؟ طيور. برافو عليكي. طبق. برافو عليكي. اسمها ايه؟ طبق. كلمة جزر. هنحط الحرف فين يا عمر؟ أول حرف.
فالكلمة دي كلمة ايه؟ جزر. ممتاز يا عمر. ممتازة يا مكة، بس الطاء بكتبها بطريقة مش قدامك. ماشي، فيها مد. بص عليها، فيها مد بايه؟ حط دايرة على حرف الألف. فين الممدود؟ حرف ايه؟ الطاء. ممتاز. دي مجموعة من الحروف وعايزين نكون كلمة. كون لي كلمة نملة. ايش؟ نحط الكلمة هنا، نحط الحرف، وريني كده يا احمد. طب احنا ممكن نوسعها شويه. اقرا كده الكلمه اللي كونتها. نملة. ممتاز. كده صح الكلمه اللي كونها احمد. ممتاز يا احمد، بارك الله. ايه اللي على السبورة؟ كلمة ايه؟ جمع لي كلمه بحر. اقرا كده يا يوسف الكلمه. بحر. جمعي حروف كلمة فارس. ممكن نوسع شوية. اقري كده يا فاطمة. سمع. ممتاز. استنى. ممتاز. عايزة كلمة ملح. طيب، يبقى الكلمة اللي كونتيها دي كلمة ايه؟ ممتازة. كبر لسما. 9 في بيت مين؟ في بيت الأحد. برافو عليك. يلا دخليها ببيت الأحد. والعشرون في
3 متر 10. برافو عليكي. تدخل ب2 ولا ب20؟ 2. ب2. تطلع بره بكام يا ساجدة؟ اختاري بالونة. هاتي الورقة يلا. اقري المسألة اللي فيها. اقري المسألة كده يا يسر. 5 زائد 2 يساوي. يلا زائد 2 يساوي. حليها ازاي المسألة دي يا يسر؟ نحط 5 في مخنا ونطلع عليهم 2 ونحط بعد 5 6 7. برافو عليك. يلا اكتبي ال7 يا حبيبتي. برافو. يلا اقرا المسألة. 5 زائد 7. 5 و7. هتحط علامة ايه؟ اكبر ولا اصغر ولا يساوي؟ يلا حط العلامة يا بودي. هتحط ايه؟ الاكبر. مين الاكبر؟ 7. برافو برافو. يلا اكتب. اعمل علامة. اختار بالونة يلا. سؤالك بيقول ايه؟ رتب ترتيب تصاعد يعني ايه تصاعدي؟ من صغير لكبير. طيب اتنين كام وكام؟ 1 و1 يساوي 2. كام تاني؟ 0 و2 يساوي 2. دي طريقة ايه دي في مكونات العدد؟ الكل والجزء. طيب الكل ايه هو الكل؟ 3. والجزء؟ مين هو الجزء؟ برافو عليك. احسنت وشاطر. يلا اكتبهم يا قلبي. زائد 3 يساوي 3. 1 زائد 2 يساوي 3. 1 2 3. 3 زائد 0 يساوي 2. يبقى 3 زائد كام يا لوجي؟ 3. برافو. معاكي رقم كام يا تسنيم؟ 30. طب الثلاثون دول هندخلهم في بيت مين؟ 10. يدخلوا بكام؟ 30. يدخلوا بكام؟ يدخلوا ب3. يطلعوا بره بكام؟ 30. برافو عليك. يلا دخليهم في بيت العشرات. ملعب يا ملك. زحليقة. ده بتشوفي ايه في الملعب؟ مرجحة. سلم. بتشوفي ايه؟ سلم ينصرف فيه. في الملعب يا عمر؟ مرجحة. مثلث. قول لي شكل يا احمد. قولي لي شكل. قول لي شكل. يلا بينا يلا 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 بينا دي الشموسة الله الله وبتنده علينا. يلا بينا يلا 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 بينا دي الشموسة الله الله وبتنده علينا. هنروح الجنينة
ونشبك ايدينا، حنروح الجنينة ونشبك ايدينا، وندور سوا على الارض الخضراء والارض تدور بينا. يا زمانة يا بنور العصفور بيدور، يا زمانة يا بنور العصفور بيدور، واحنا كمان بندور ونغني يا لمونة دوقينا. يلا بينا يلا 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 بينا، دي شموسة الله الله وبتنده علينا. يلا بينا يلا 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 بينا، دي شموسة الله الله. ريحة حلوة ولا مش حلوة؟ تقيلة. طيب ريحة ايه اللي انت شميتها؟ بص. طيب نشوف اللي انت بتقوله ده صح ولا غلط؟ اللي جوه العلبة دي ايه؟ بص. حاسة اللي انت دي حاسة ايه؟ اللي انت حاسة ايه يا محمد؟ الشم. كلام لكل شيء قدير. الريحة دي حلوة ولا مش حلوة؟ طيب دي اسمها حاسة ايه؟ الشم. برافو عليك يا لولو. شمتيها دي ريحة ايه؟ بارسيلوش. ازرع لا تقطع، اغرس حبا شجرا يطلع، لا ترجو خيرا من أرض تقطع منها ولا تزرع، لا ترجو خيرا من أرض تقطع منها ولا تزرع. ازرع ازرع. فيء الشجر ضوء القمر، حلو الثمر قوت البشر.
ازرع ازرع تعطي الشجرة دون مقابل سخرها الوهاب العادل خيرا تلقاها وتبادل أحكاما من ربك فاسمع ازرع ازرع لا تقطع اغرس حبا شجرا يطلع لا ترجو خيرا من أرض تقطع منها ولا تزرع لا ترجو خيرا من أرض تقطع منها ولا تزرع ازرع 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 لا تقطع اغرس حبا شجرا يطلع لا ترجو خيرا من أرض تقطع منها ولا تزرع لا ترجو خيرا من أرض تقطع منها ولا تزرع ازرع ازرع طيء الشجر ضوء القمر حلو الثمر قوت البشر زاد الطير عند السفر خيرات من ربك فاقنع زاد الطير عند السفر خيرات من ربك فاقنع ازرع ازرع احرث أرضا تشفي مرضا احفظها فتؤدي فرضا أسكنك الرحمن أرضا تأكل منها ثم تزرع أسكنك الرحمن أرضا تأكل منها ثم تزرع ازرع ازرع تعطي الشجرة دون مقابل سخرها الوهاب العادل خيرا تلقاها وتبادل أحكاما من ربك فاسمع ازرع ازرع لا تقطع اغرس حبا شجرا يطلع لا ترجو خيرا من أرض Get up. Get up. Have breakfast. Have breakfast. Go to school. Go to school. Have lunch. Have lunch. Play with friends. Play with friends. Have dinner. Have dinner. Go to bed. Go to bed. Long O, like coat. Coat. Repeat after me. Coat. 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 And jacket. Jacket طويل. Jacket طويل. No. Bone. Repeat after me. Bone. What is this? Letter? Letter A have two sounds. Sound number one. حد يفكرني. Short. Yes, very good. Short. ايه اللي حصل له؟ كان تعبان وصوته ضعيف خالص. حد كان سامعه؟ كان بيقول ايه؟ طيب خدنا عليه كلمة Yes, very good. And طيب sound number 2 سيبناه عيان كده؟ عملنا ايه؟ ادينا له الدواء. طب بعد ما اخد الدواء صوته قوي. طيب وبعد ما صوته بقى قوي long A. طيب خدنا عليه كلمة ها؟ No. Yes. Day. Yes, very good. A day. What is this letter? I have two sounds. Have two sounds. طيب أول sound حصل فيه إيه؟ تعب. طيب لما تعب كان بيقول
طب استنى. نو نو نو. Repeat after me. طيب سيبناه تعبان؟ سيبناه تعبان؟ عملنا ايه؟ خد الدواء. لا. Yes, long guy. Yes, very good yellow giant. Long guy. طيب. Yes, like ice cream. Ice cream. طيب. لتر اللي احنا شغالين فيه مع بعض. يس. ايه اللي حصل له؟ تعب. بقى بيقول ايه لما تعب؟ شورت. شورت. يس. شورت. خدنا عليه كلمة. ها. يس. اكتوبوس. وايه كمان؟ فوكس. يس. وايه كمان؟ very good. ox. هنسيب ساوند كده تعبان؟ هنعمل له ايه؟ يس very good. نديله الدواء عشان يبقى قوي. ايه هو الدواء بتاعه؟ الاو بعده حرف الاي. letter A. يس الاو بعدين الحرف من الحروف الهادية يا عمار، برافو عليك. وبعدين حرف الاي. ايه هم الحروف الهادية؟ البي، السي، الدي، اي، اللي هو اف جي. اي حرف غير الحروف الشقية، صح؟ طيب وبعد كده الاو وبعده حرف الدبليو. هو ده الدواء بتاعه. اوكي. طيب بعد ما اخد الدواء، بعد اللي ما اخد الدواء هيفضل تعبان؟ صوته هيبقى ايه؟ قوي. هنسمعه كويس؟ Yes, very good. طيب vowel number 2. What is this letter? E. Letter E. Yes. Letter E have 2 sounds. Sound number 1. ايه اللي حصل له فيه؟ Yes. تعب. حد كان سامع صوته؟ كان بيقول ايه طب لما كان بيتكلم؟ شورت. شورت. نو يس very good. يا سجدة زي سجدة كده. شورت. يس very good. طب شورت خدنا عليه كلمة egg. يس very good. egg. طيب سيبناه تعبان؟ نعمل له ايه؟ نديله الدواء. برافو عليكم عشان يبقى قوي. برافو يا عمار. very good. طيب بقى ايه يا عمار؟ لونجي. yes very good. again لونجي. طيب لونجي خدنا عليه كلمة ها؟ نو